السلام عليكم، ام علي معاكم. اليوم البنات حبيت ندير لكم العجينة المورقه، يعني الاصلية. كنا درناها من قبل بهذيك بسكرفاج اللي كرفجنا المارغرين تاعنا. اليوم انا راح نديروها اصلية. هاد العجينة هذه جبتها من عند واحد صنايعي، يعني تاع الصح، اللي يخدم بها toujours. هاد العجينة هذه، شوفوا، عندنا هنايا كيلو تاع الفارينه، عندي هنايا نص مغرف تاع الملح، عندي زوج مغارف تاع الخل، عندي الماء bien sûr للتوريق من بعد للعجينه. من بعد نقول لكم شحال يطيح لنا الماء. انا الماء ندير عادي خاطش عيني ميزاني، بصح من بعد نقول لكم شحال طاح لي من الكاس. عندي نص فنجان، شوفوا، فنجان تاع لاتاي تاع الزيت. عندي هنايا 500 غرام تاع المارغرين الصالحة لي تاع التوريق، وعندي شوية تاع المايزينا اللي نديروها مع الاخر. نبداو ان شاء الله في هذه الكيفيه. نديرو الملح تاعنا اللي هي قلت لكم نص مغرف، نديرو الزيت تاعنا، نديرو الماء تاعنا. الماء قلت لكم راني درت انا كاس، دوك نزيد نشوف، ونديرو الخل. نبداو نعجنو في العجينة تاعنا ونشوف شحال طاح لي الماء. هاي العجينة تاعنا اللي تحصلنا عليها، ندلكوها غير شوية برك، واحد 5 دقائق pas plus، ونديروها في film alimentaire، نخلوها ت reposer à peu près واحد ربع ساعة حتى نص ساعة، ونبداو نفتحو فيها. هي la pâte تاعنا راني خليتها ريحت هنايا تقريبا ساعة parce que كان عندي الوقت. وهاوليك الماء اللي قلت لكم 3 كيسان، شوفوا واش قعد لي من الكاس، même pas نص كاس، هكذا باش ما تجيكم ni جارية ni يابسة. هاي عندنا هنا المارغرين باش نبداو نفتحوها. نديروها papier cuisson ونزيدو لها papier واحد اخر، هكذا نفتحوها بشوية. هاي المارغرين تاعنا بعد ما فتحناها، essayez تجيبوها يعني هكذايا مربعه ولا مستطيله قد ما قدرتوا، باش كي تفتحوها في العجينة ما تعييكمش. درك هكذا كيما راهي نديرها غير شوية برك في ال congélateur، le temps اللي نفتح العجينة تجينا سهلة. هنايا هاي العجينة تاعنا بعد ما فتحناها، ديروها à peu près تكون ال double تاع العجينة تاعكم. شوفوا هاي دوك انا هكذا تاعي مخصوصة، نزيد نفتحها شوية، لازم تكون ال double تاع العجينة تاعكم. كي نكونوا نفتحوا فيها مرة مرة نرمولها هكا غير شوية برك مايزينا. المايزينا هذه تعاونكم في ال feuilletage، تجي هايلة في la pâte تاعكم، la pâte تجي مقرقشه غير شوية شوية ماشي حاجة. واللي ما عندهاش مايزينا تقدر تغلقها هكاك بلا مايزينا عادي هكذا. دوكا نخليها ت reposer شوية. هاي la pâte تاعنا بعد ما خليناها ريحت، قلت لكم فتحتها المرة الاولى وفتحتها la deuxième fois، هذه la troisième fois نزيدو نفتحوها la dernière fois. صالح دير غير شوية تاع مايزينا. هذه la troisième fois et la dernière. شوفوا كيفاش النبابل هادوكم يخرجوا، هادو كاع نبابل تاع ال feuilletage. رانا في البرد، donc راهي تنفتح لي difficilement. معليش، بصح هكذا خير، خاطش الزبدة ما تخرج لكمش في البرد، ماشي كيما في السخانه تصيبوها خرجت منا ومنا. Voilà، هادي la dernière fois، خلاص هكذا. دوك نزيدو نغلفوها، نديروها في فريجيدير تريح شويه، ومن بعد نوزنوها ونقسموها هكذا، ونقدروا نغلفوها ونخبوها لرمضان ان شاء الله، وربي يبلغنا رمضان ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين.